مش عارفه اعمل ايه في الست ماما دي، والله مش عارفه. مالك يا توتي زعلانه ليه؟ اسكت يا يويو بقى، انا زعلانه من ماما يا يويو. ليه؟ عايزه اجيب حاجات حلوه وعمال اقول لها هاتي فلوس يا ماما، هاتي فلوس يا ماما، اجيب حاجات حلوه يا يويو، وهي مش راضيه تديني حاجات حلوه يا يويو، وهي مش عايزه ولا تديكي راضيه ليه؟ تديني فلوس. وهي مش عايزه تديكي ليه؟ عماله تقول لي قال ايه الحاجه الحلوه تبوظ السنان وتوجع لي كبرك اقف بطنك، وانا مش بيجيلي بقى هعمل ايه؟ بحب الحاجات الحلوه، حتى بيجيلي بطني بس باكل برضه حاجات حلوه يا يويو. بس انت يا يويو بتحب الحاجات الحلوه؟ مامتك بتديك فلوس تجيب حاجات حلوه؟ امال انا مامتي مش بتديني ليه يا يويو؟ ليه يا يويو ليه؟ بقول لك ايه يا يويو، انا هموت دلوقتي يا يويو وانتوا الحالات حلوه. انت بتدي حالات حلوه النهارده؟ وانت يا بوتي يا يويو بيديك فلوس؟ طب فين الفلوس اللي معاك؟